سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. بمناسبة الدخول المدرسي ان شاء الله جبت لكم هذه الوصفة تاع ال madeleine، ديروها لوليداتكم. ندخلوا في الوصفة مباشرة. عندي زوج حبات بيض، عندي كاس ناقص زوج اصبع تاع سكر، عندي zeste تاع قارص ولا تشينا، انا درت تاع تشينا، ونخلط بالمضرب الكهربائي. عندي كاس زيت، نديرو على شحال من دفعات. كندخل الزيت غير بشوية ونطلع الخليط تاعي كما راكم تشوفوا. ان شاء الله يدخلوا وليداتنا بالصحة والهنا ان شاء الله، وعام دراسي يكون بالنجاح. عندي مغرف خل، وعندي هنا درت زوج كيسان فرينه، واحدة la levure ومغرف. voilà، عندي كاس حليب مش معمر، وزوج مغارف كاكاو. كاكاو داك الشباب البنات بيعطينا ال goût تاع الشوكولا. ونخلط المكونات، كندخل غير بشوية هكا. كما نعرفوا لازم الذراري نعطوهم، ولادنا نعطوهم فطور الصباح. هنا شوفوا البنات، زدت نص كاس فرينه كما راكم تشوفوا. استغنيت على الخلاط الكهربائي، راني غير بالمغرف. شوفوا كي تكملوا تخدموا كاع الفرينة تاعكم وكامل، ديروا هذه العملية، ديروا حرف رقم 8. ولا ما راحت لكمش الرقم هذاك في الخليط، عرفوا بلي هذاك هو الحساب تاع الفرينة. كما قلت لكم لازم لهم فطور الصباح ووجدوا لهم هكا goûter شباب. انا درت لكم هذا ال madeleine ساهل، غير زوج حبات بيض. هنا نديروا مغرف ماشي معمره، ونديروا ال chocolat à tartiner، ونزيدوا نحطوا ثاني شوية خليط تاع madeleine. ما تعمروش البنات، خلوا لي تساع للعجينه تاعنا كي تتنفخ. والبنات هنا انا ما عنديش ال moule à cake، راني درت زوج les caissettes والثالثة لي ب les couleurs كما راكم تشوفوا، باه la forme تكبر لي شوية. voilà، نعمر كاع les caissettes هكا. نحاولوا ننوعوا لولادنا، كل مرة نحط لهم حاجة. هنا ندير ال chocolat à tartiner ولا معجون ولا اللي عندك، même الشوكولا تاع طابلات ديري morceau. نديرهم في فرن. هنا راه وجد معايا، شوفوا كيف خرج شباب ومنبل وخفيف. مسحته شوية من فوق بالمعجون ودرت له هذا الحبيبات تاع العقاش. كم تعرفوا الدراري يبغوا العقاش ويبغوا الحلوى، بياتيريهم وياكلوا. شوفوا هنا كيف جا مشقق. نحل لكم حبه. واللي تبغي تخدم له شونتيي ديكوري بها من الفوق تخدم. حبيت حاجة simple. voilà، شوفوا من الداخل كيفاه جا خفيف. جا بنين، ان شاء الله تجربوه لوليداتكم. ما تنساوش تبارطاجوا لي الفيديو البنات باه تطلع القناة ان شاء الله، وفيديو قادم ان شاء الله. سلام.